انت لازم تعيش يا انس، لازم تعيش عشان انا اعيش. انت مين؟ انا اللي انت هتعيش بقلبي. ايه ده؟ صوت مين ده؟ يا نهارك اسود، انت جبت لنا واحد جديد؟ يا جماعة اهدوا شوية، خلونا نفهم ايه اللي بيحصل. انت مين يا عم انت؟ انتوا اللي مين؟ قال البيت بيت ابونا والغرب بيسألونا. مش عايز ليه؟ عايز الله. ايوه نام، وعلى بال ما تصحى يكون انصرف. انا مش جني عشان انصرف. امال انت ايه؟ دخلت علينا كده من غير لائحم ولا دستور. انس انا عايز اتكلم معاك. بص انا افكاري متلخبطه، بس اللي انا عارفه ان انا اللي اتبرعت للبلال، بس مش فاكر اسمي ايه. ما تحاول تفتكر كده اسمي ايه. يا نهار اسود، انت تاهي يا عم الحاج ولا ايه؟ تصوم انت مش حقيقي. تصوم انت مش حقيقي. احنا مش ناقصين ومفيش مكان. مفيش مكان. لا مفيش مكان. مفيش مكان بقى. صوت ازاي؟ لا لا انا مش زي الاصوات دي، انا حاجه تانية. لا تانية ولا تالتة، احنا كنا زيك كده في الاول، مش فاهمين احنا هنا ليه وبنعمل ايه. يا جماعه انا مش زيكم. فكر يا انس، فكر يا جماعه. ايه خلينا كده من غير لحم ولا بسكوت. انت مين يا عم؟